السلام عليكم، حياكم الله. كيف حالكم؟ بخير، لاباس عليكم؟ عندي لكم واحد l'opportunité، واحد الفرصة ديال واحد الرياض كاين في مدينة مراكش، في المدينة القديمه، قريب لجامع الفنا، يعني 3 minutes على la place جامع الفنا. تبارك الله، واحد الرياض تبارك الله بلدي وزوين، جا في موقع احسن موقع، يعني 3 minutes، 3 ديال الدقائق على الساحة ديال جامع الفنا. قريب لك باب فتوح، حتى الا بغيتي تدخل يعني تجي الباب فتوح، تدور على اليسار، الرياض قريب تبارك الله، كبير وزوين. المساحة ديالو 4 ديال 140 متر، pardon، 40 140 متر مربع. تبارك الله، فيه 4 ديال الصالونات و trois ديال les chambres، جوج حمامات وكوزينه الفوق. ان شاء الله غادي نخليكم تشوفوا الفيديو. هذا هو ال patio تبارك الله، هذا هو ال patio كما كتشوفوا قاع الدار. voilà، قاع زوينة. وتبارك الله تضرب فيها الشمس، هما العامل ديال الزلزال تبارك الله واقفة ومزيانه، مصلوحه مزيان. هذا هو عاوتاني صالون قدامنا بلدي هنايا، الصالونات كبار، grand et spacieux، بني قديم. نخليكم تشوفوا هاد الصالون ان شاء الله تبارك الله. voilà، هذا الصالون كبير عاوتاني. هذا صالون عاوتاني. هنا واحد البيت هنايا، الا قلتي كوزينه هنايا، هادي كوزينه، كوزينه ب salle à manger ديالها كلشي. لا داعي باش نصور لكم كلشي يعني. وفيها واحد الشريجم صغير تيطلع لها، يخرج حتى العكومي، يعني فيه l'accès العكومي، وفيه عاوتاني بيت من هنايا. غادي نعاودو نخرجو عاوتاني هنا عكومي، هنا الطريق اللي كدي لل premier étage. هذا الحمام، هذا هو الحمام. كاين هنا عاوتاني salle de bain، toilette، يعني الحمام تا هو grand et spacieux. هنا الصالون، هذا صالون بلدي تبارك الله. كاين ال cheminée، ها هو بلاصة ال cheminée. voilà، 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 حنا غادي نخرجو لباب الدار. هنا باب الدار هنايا،. لا voilà هنا ال premier étage. تبارك الله. voilà هنا ال premier étage تبارك الله. voilà الدروبوز نعمة سيدي بلدي. انتوما نعمة سيدي، مرحبا بكم. الدار بلدية زوينة، موقع احسن موقع في مراكش، احسن موقع في مراكش. 3 minutes على la place جامع الفنا. هنا واحد الصالون مكاينلاش نصوروه، المهم راه كبير. انا سمح لنا على هذا، حنا الهدف ديالنا هو نصور. voilà تيرا avec واحد. يعني هذا الصالون هذا فيه 3 على 6، 6 متر. وثاني هنايا كاين بحال قلتي بلاصة ديال ال linge. تبارك الله، اللي بيديرو خزانه ولا اللي عطا الله ما يدير فيه bibliothèque ولا séjour. voilà هنا بحال قلتي séjour، هنا تيقدر يكون décoration، يعني accès فيه لهاد الصالون وفيه لهاد البلاصة هادي اللي كنتو كتشوفو، هي الجهة اللي en face معنا داك ال chambre. كاين هاد الصالون هذا، وعاوتاني كاين هاد الصالون هذا اللي هنايا. voilà هذا la terrasse من هنايا، la terrasse السطح. احنا غادي ندخلو ان شاء الله مع هذا الصالون. شوفوا الصالون كبير، صالون كبير بلدي، كاع مني تبارك الله. بقات هاد الدار تبارك الله بلديه بقات واقفة. راه الدليل على هذا انها دار مصلوحه مزيان. هنا كاين شرجم هنا. voilà ال plafond هنا ديال الخشب، plafond ديال الخشب. تبارك الله دار بلديه ونقيه، رياض بلدي من دوك الرياضات القدام، يعني تلقى بحال هذا الرياض هذا. واحسن موقع قريب لك هي الجامع الفنا، 3 minutes. انت باب مفتوح. هنا كاين عاوتاني هنا كوزينه، كوزينه عاوتاني بالشرجم ديالها. هنا كاينه واحد، هنا الا بغينا نطلعوا ان شاء الله للسطح. هنا عاوتاني كاين حمام، حمام تواليت حاشاكم. هنا الا بغينا نطلعوا ان شاء الله للسطح، على السطح. عاوتاني كاينه طواليت هنايا. هذا السطح. Voilà terrasse panoramique، شي حاجة اللي هي excellente. يا سلام على التيراس. كاين واحد البلاصة بحال مغطيه اللي بيريحوا ويشربوا اتاي، شي حاجة البيت concentra. voilà الرياض من الفوق. Voilà. السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم. كما شفنا في الفيديو ديال اليوم، بالنسبة للدار اللي كاين في باب فتوح، يعني جات في واحد الموقع اللي هو ممتاز، يعني 3 ديال الدقائق على la place ديال جامع الفنا، على السوق ديال باب فتوح، قريب ليك الرميله، القصور، كلشي، يعني السمارين، يعني موقع اللي هو ممتاز للانسان اللي سواء بيعيش فيها ولا بيستثمر فيها. يعني دار كتبقى دار زوينة، والانسان اللي بيدير لها ال rénovation يعني راه خصو يعاودها يطلعها، وديك الساعة الا بيدير شي projet يعني تبقى واحد الدار اللي هي مزيانه في موقع اللي هو مزيان. بالنسبة للمساحه 140 متر مربع، الثمن الاجمالي 320 مليون اللي تيقولوا فيها مواليها، قابله للتفاوض. هذا ما كان في الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش ديروا like وتفعلوا الجرس وبارطاجيو الفيديو للاصدقاء ديالكم، الاحباب ديالكم، العائلات ديالكم، تخليو تعاليق. وشكرا لكم على الدعم ديالكم، وشكرا للناس اللي كيدعمونا وكيتعاونوا معنا، وشكرا بزاف. والى فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم. بالنسبة للناس اللي مهتمين باش نديروا ال visite يتواصلوا معايا في الارقام الطايره على الشاشة، ان شاء الله انا مستعد باش نحدد مواعيد الا كانوا بيزوروا وكانوا مهتمين. هادشي اللي كاين. الى فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.